الجمعة اللي فاتت مشيت رحله. ساعة قبل الرحلة بنهار مشيت لامي، قلت لها: امي، برجولية باش تحضر لي sac باش نمشي بها للرحله. حضرت لي امي sac فيها ثلاثة تبديلات، خمسة باجات، حكه هريسه برطل وحكه بسيسه. قلت لها: امي، فما حاجة سوسة مش لمبادوزه. زادت سطعتني بجملة ما اقوى، قالت لي: شد قلبك بذوكم حتى اللي تروح تتعشى. امي، انا كان ناكلهم تو قلبي يعتزل مني، يمشي يضرب في بلاصة اخرى معناها. ليلة الرحلة نحن الاولاد ما نرقدوش، نومنا رزين، تنجم تفوتنا نحن. اما البنات خويا، البنات تبدا جبده شعرها من العشيه، عادي ترقد الفه تقوم عبد جليل غدوه، ما تعرفهاش. من غدوه الصباح من الرحلة نتقابلوا من 4 متاع الصباح قدام ال collège هكايا. من الفرحة اول كلمة تتقال ما بينات بعضنا شنو؟ لا صباح الخير لا حتى شيء. واه جبت دربوكه، جيت دربوكه. يصففنا الاستاذ قدام ال car، يبدا يحكي معانا: شوفوا الاولاد، اليوم باش نعملوا جو، باش نتفرهدوا في اطار الاحترام. مسيو، كيفاه نعملوا جو نتفرهدوا ولا في اطار الاحترام؟ ما جاتش. نطلعوا في ال car، بالطبيعة الاستاذ ما يطلعش معنا في ال car، الاستاذ اللي لاهي بالرحله ما يطلعش معنا في ال car، يطلع في الكرهبه من التالي هو ولده يتبع فين. تتحرك ال car، تتحرك الكرهبه، الاستاذ يبدا قاعد في الكرهبه نتاعو بحذاه ولده، ولده حال باكو شيبس ياكل، la bohème، ماشي الرحلة عامل جو. نحن خويا القدام في ال car، الطفلة مشروع الحنانه، اللم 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 اللم. سامحني عايش اختي، شكون اللي تحبوا تكرههم؟ معناها كانك على سبونج بوب نعرفوا صاحبي، معناهم ناس طيبة. وتشنع خويا فك ال car، هلمو اللمو اللمو، وصاحبي فهم يبيع في الكسكروتات بالخبز ولا ريسه اللي حطتهم لي امي. وتشنع خويا نوصلوا خويا الباجه، كلمني امي: الو مالك، وينك؟ قل لها: امي، راني في باجه. لف على روحك وليدي، باجه راهي باردة، هكا في يديك جيب لي شوية زلابيه ومخارق. نخلة النابل، تعاود تكلمني امي: الو، وينك مالك؟ في نابل. لف على روحك وليدي، باردة باردة نابل، فهمت ولا لا؟ هكا في يديك جيب لي شوية هريسه وفخار. نخلة القروان، تعاود تكلمني امي: امي، هاني في القروان، لاباس عليا، جوي باهي، وباش نجيب لك 2 كيلو مقروض. زربيه امي، عطيتينا 2000 فرنك راه. تحب شي وانا مروح امي نتعدى لك لسوسه نجيب لك شطر لفهم. نمشيو خويا المهدية المسرح الجم. مسرح الجم هذا مسرح اثري كبير على الاخر. جا الاستاذ قال لنا: الاولاد، ان هذا المسرح شهد العديد من الحروب والعديد من المصارعات بين الاناس والوحوش. الاولاد اقعدوا هكاك ما تتحركوش، انتم القرطاجيون وانتم الرومانيون. نعاودوا نفس اللي قالوا الاستاذ. هاي على فكرة يا قرطاجيون، راهو الرومانيون عملوها معاكم اخر مره. هاي اكسيون، وتلحم خويا في بعضها. واحد قال: انا حنبال، الاخر قال: انا ماغون. coupez، ماغون ما عادش تعودها عواش. اكسيون. وتشنع خويا بعضها، ماغون ومرناق وسيدي يحيى، وتدخل بعضها خويا. عارف جي كي خويا حجره بالغلط في راس الشوفير، وانا ما عندي حتى دخل باللي صار، انا ما مدخلنيش، ما قلت لهمش. شعب جي خويا حجره في الشوفير نتاع ال car، يتحل راسه. يجي الاستاذ نتاعنا: شكون الاولاد ضرب الشوفير؟ كلهم عملوا لي ياك. انا راني ما عندي حتى دخل باللي صار. قال لي: قف يا ابني، علاش تدمغ في الراجل؟ يا مسيو، والله والله لا عندي حتى، يا مسيو، والله يا مسيو. واه ريتي زلابيه والمخارق وواحد زيديهم couette واختي علي البوشوشه.